كان الشاعر اليمني الكبير عبدالله البرادوني يجول بنبض قلبه المرهف ويتحسس بنور عينيه المحجوبة خلف أستار الغيب يتعرف إلى كل يمني رمت به الأقدار بعيدا عن وطنه ومأوى ذكرياته كان يراهن بحسة فؤاده المتوقد وطنية وأصالة وكرامة يراهن بأن هذا الشعب لا يموت يتكرر المشهد في متتالية الزمن المتعاقب وفي مروج الافتقاد والحنين ومع كل مناسبات وأعياد وأشواق يتردد صدى الشاعر الملهم في أرواحنا كلما تجدد لقاء العيد في منافل هجرة والاغتراب إنه اليمني بإسمه ورسمه ودمه يتلهف على الدوام للأرض والجبال والوديام تظل الطقوس اليمنية العيدية هي الأجمل بين نظيراتها الشعور بالدفء العائلي موجود بالرغم من جفاء الغربة بما لا شك فيه أن المغترب يكذبه الحنين إلى الوطن وعيش الأجواء العيدية التي كان معتد عليها دائما العيد اليمني في الغربة ما بين زيارة ولقاء وتواصل مع الأقارب والأصدقاء وفرحة الأطفال تلك هي العادات والتقاليد اليمنية التي يحافظ عليها اليمني في بلد الاغتراب وتعطينا هذه العادات تذكار للماضي واستعادة الدكريات وذلك هو اليمني المغترب الذي يخفي الشوق والحنين على أمل اللقاء في عيد على أرض الوطن ضميته ملأ صدري إنه وطني يبقى اشتياقي وذوب الآن يا كبدي لقيت فيك بكيلا حاشدا عدنا ما كنت أحلم أن ألقى هنا بلدي رأيت فيك بلادي كلها اجتمعت كيف التقت تسعة المليون في جسدي عرفت من أنت يا عمي تلال بنا عيبان أثقله غاب من البرد شمسان تنسى الثرية فوق لحيته فاها وينسى ضحى رجليه في الزبدي يوميات العيد بظلها وجمالها وقداستها تواجه ظروف الحرب بكل أنيابها وجروحها ودمائها بين متاهات التشرد في المنافي وبين عذابات الوطن المقهور تحت صياط الاستبداد تتجدد علاقة الروح بالأرض وتمتزي نبضات القلب بالترابة ولا يمكن لسكاكين الجلادين أن تمزقها أو تقطع أوصالها صحيح للعيد نكهة باردة خارج الحدود المسلوبة لكن أمنيات الشاعر البردوني ونبوآته المخلصة وحنين كل يمني سيبقى على الدوام طريقنا الوحيد وحلمنا الكبير ودربنا الأكيد